هذه ديال شي ديال العدوسي ساكنة فيها وساكنه فيها لوسي. هاد المراة حرام اللي في هاد l'âge غادي تخرج للزنقه، فين غادي تلاح؟ هاد السيدة عندها جوج الوليدات، انا وراجلي عندنا ثلاثة الوليدات، راجلي ولد مول الدار. حنا دابا حنا غير في الزنقه، كل مرة كنباتوا عند واحد في الناس، ما عندناش السكن، ما عطاونا حتى شي حاجه، خرجونا الزنقة بلا حتى شي حاجه. اشنو حنا ما عندناش باش نكريو، حتى شي واحد فينا ما عنده باش يكري ولا باش يعيش. علاش حنا الدار علاش نخرجوا منها هكاك؟ حنا كنطالبوا بالحقوق ديالنا، كنطلبوا من سيدنا يعطينا حقنا من هاد الناس. كيفاش حنا خرجنا الزنقه، حنا ضايعين، وليداتنا ضايعين، حتى شي حاجة ما هي مقاده في هاد البلاد. علاش هاد الناس جاو يسدوا لنا ويلوحونا الزنقه؟ حنا من اليوم ما عندناش فين نباتوا، لا حنا لا وليداتنا، وما عندناش باش نكريو. تيقول لك سير تكري، ما كاين استفاده. لا سيدي، حنا ما خرجنا من الدار باغيين استفاده، باغيين حقنا. حتى واحد فينا ما عندوش باش يكري. عندو مرا كبيره، لوسي عندها جوج البنيات، انا راجلي تخدام على قد الحال، عنده ثلاثة الوليدات، ما عندناش فين نسكنوا. حنا بغينا حقنا وبغينا حتى حنا هاد الناس كيف ما قال لك الاستفادة يعطيونا الاستفادة ديالنا. باقي ما عطاونا لا استفاده لا حتى شي حاجه. الدار تسدات، خرجنا الزنقه، ما كاين لا استفاده لا حتى شي حاجه. هاد الناس ما عطاونا حتى شي حاجه، ما شفنا منهم والو. حنا كنطالبوا بحقنا ناخذوه. ما خلينا فين طلعنا، ما خلينا فين نزلنا، ما خلينا فين هبطنا. هاد الناس جايبين لنا هاد القوه. علاش غتجي هاد القوة كامله؟ علاش غتجي هاد القوة كاملة على قبل دار باش تسد؟ لا، هادشي ماشي حق، هذا ماشي قانون في البلاد، حيت هادشي حرام. الناس يتلاحوا للزناقي باش وحدين يستافدوا. اصلا حنا هاد الارض ديالنا، الملك ديالنا، عندنا وراقيها. علاش هاد الناس غيخرجونا يلوحونا الزنقه؟ هما باش يستافدوا، باش يديروا المشاريع الناس، وباش هما يكونوا مشاريع ديالهم ويلوحوا الناس للزناقي وساليو يلوحوهم في مدن اخرى، ها المحمديه، ها العروبيات، ها فين كيعطيوهم. هادشي راه حرام، حرام هادشي. حنا بغينا حقنا. حشومه عليكم وعيب عليكم. بنادم حنا راه يتامى، راه يتامى ومعدين على بنادم، جيتو سديتو ليه دارهم، حشومه وعيب عليكم. بنادم مشيتو صيفطتوه لبلايص اخرين، هنا بغيتو ديروا البنادم اعاده الاصلاح، علاش غتعداو على الناس وغتخرجوهم من دارهم وبغيتو ديروهم في الريبه؟ حشومه. بنادم كيصلي ويدير ديروا ليه الريبه. بغيتي دار هكا دير طريطه، تبقى الوالدة كل شهر تحط زبابل ديال الفلوس في الطريطه. حشومه عليكم وعيب عليكم، راه حشومه والله. قهرتوا هذا الشعب والله قهرتوهم. وبنادم اللي ما بغاش يهضر بقاو ناعسين، تتجي فيك الدقة وعاد باش غتهضر. قال لك كري اخويا، بغيتي حط الزبابل ديال الفلوس الوالدة كل شهر خصك تسلف من البنكه، ما بغيتيش تسلف خرج في حالاتك. وهذا شنو هو؟ هذا قالب كيديروا لك، راه حشومه. بغيتي كل شهر تبدا تحط والبنكه تتشدك، لا ما خلصتيش راه غتمشي لك الدار، راه ما كاين لا دار لا والو، ما كاين لا تعويض لا والو. بغيتو تعوضوا الناس ساكنين، جي دير لي اعاده الاصلاح طلع ليه دارو. علاش؟ حشومه. راه حنا هزينا يدينا، راه هادشي اللي غنقولوا لكم، وعيب وعار عليكم والله الا عيب وعار عليكم.